الاغلب ديال الناس كيتشفر لهم التليفون او لا كيدير منهم التليفون، وملي كتسولو في ال IMEI ديال التليفون تيقول لك انا ما عارفش ال IMEI. دابا نوريكم ال IMEI شنو هو. ال IMEI هو هذا اللي كتشوف هنا في الكرتونه، هما هاد الارقام هادو، راه كيكونوا تقريبا 10 الارقام ولا 12 رقم على حسب كل تليفون وال IMEI ديالو. وغنوريكم في التليفون دابا، الا ما عندكم الكرتونه نوريكم منين غنجبدو من التليفون. تبعوا معايا. هنايا كنجيو للتليفون، كنديرو *#06#، ها هو كيعطينا ال IMEI كما كتشوفوا. هو ال IMEI هو هذا، هذا هو ال IMEI الاولاني والثاني. هذا هو، ممكن تقيدو وتخليه عندك. الا مشى لك التليفون، راه ممكن الا مشيتي عند البوليس كيسولوك على ال IMEI وكتعطيهم هذا ال IMEI هذا، راه ممكن ترد به التليفون. شحال من واحد مشى ليه تليفون وردوا بهذا ال IMEI هذا، وهذا راه مهم وضروري. هنا راه اي تليفون كيجي مع ال IMEI ديالك كما شفتوا دابا. هذا التليفون هذا واخا تليفون صغير، يعني ضروري كيديروا مع ال IMEI ديالو. غنحلوا الكرتونه وغنشوفوا. هو هذا، واخا تليفون صغير كما كتشوفوا، راه هذا هو ال IMEI ديالو. هذا ورقة صغيرة فيها هاد الارقام هادو كما كتشوفوا، راه هذا هو ال IMEI ديال التليفون. يعني راه لو كل ما كان مهم راه ما غاديش يديروا في الكرتونه هنايا، ما غاديش يديروا مع التليفون. لهذا يعني الا شريتو تليفون وضروري تحتفظوا بهذا ال IMEI هذا، الا كان مثلا في الورقة بحال هكا، او الا ما كانش راه كيكون هنايا في الكرتونه، كتقيدوه في ورقة عندكم وتسجلوه وتخليه عندكم.